السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في قناة سيلاميد. ان شاء الله في هذه الحلقة غادي نشوفوا بعض les techniques جد مهمة، واللي هي غادي نبداو اول حلقة في les fonctions. غادي نشوفوا l'exemple ديال les opérations، كيفية العمل les fonctions des opérations، l'addition، soustraction، multiplication et division. نبدأ على بركة الله. Les fonctions، ما هو les fonctions؟ Les fonctions يعني كنعملوا واحد une opération، يعني واحد العمليه، يعني ماشي كل مره، يعني ندخلوا déjà اننا ندخلوا واحد deux variables ونعملوا la fonction، نعيطوا la fonction ديالنا وهي ت calculer لنا شنو بغينا. غادي ان شاء الله غادي نشوفوا اربع les opérations، يعني addition و soustraction، multiplication et division. اولا كنبداو كيف ما كتشوف معايا عندنا int main، int arg char، يعني كنمشيو قبل من int main ونكتبوا les fonctions ديالنا. مثلا عندنا les fonctions، غنبداو les fonctions l'addition. مثلا addition يعني عندنا int، يعني ما نحتاجوش float، واخا يكون حتى les floats غادي نجمعهم لنا deux variables. يعني كنبداو les fonctions ديالنا، كنبداو ب int addition، يعني ندخلو جوج variables او ثلاثة او اربعة، انت ولك الاختيار. مثلا ناخذ حنا deux variables، int a virgule int b، يعني يمكن لك دير اي، يعني float float، double double، ولك الاختيار. كنفتحو les accolades ديالنا، Déclarer واحد variable int مثلا a، لا add، يعني نسميو add، يعني هاد add يعني égal a plus b plus b plus b. شنو غن retourner في la fonction؟ كن retourner العكس ديال les procédures، ان شاء الله اللي غادي نشوفوه في الحلقات المقبله. Les fonctions انك كت retourner retour a d point virgule. هذه بالنسبه l'addition. Addition نعرفو addition يعني ال plus addition. دابا غادي نشوفو la fonction soustraction، le moins، يعني نفس العملية، كن déclarer يو int نختصروها soustra، نخليوها هيدا soustra، نكتبوها ماشي مشكل، كتبنا وصافي. Soustraction، نختارو deux variables، int a virgule int، هنا كنعملو les paramètres، int b، les paramètres. نفتحو les accolades ديالنا، int مثلا s، يعني اللي نحسبو به، هاد s كتساوي هي a moins b. Retour، ضروري من retourner يو، شنو عندو retourner يو؟ S هي اللي غادي ن afficher يو ال valeur ديالها. غادي نشوفو دابا l'opération ديال multiplication، int multiplication. غادي نوضع deux paramètres a b كذا، يعني يمكن لك انت تدخل البارامتر اللي بغيتي، يعني ثلاثة les valeurs، خمسة les valeurs، شحال ما بغيتي. Int m égal a fois b، retour. Retourner. هادي بالنسبة لل multiplication. دابا غادي ندوزو ل division. Division خصكم تفكروا شويه، يعني ما نعملوش int، شنو خاصنا نستعملو division؟ خاصنا نستعملو float. هنا نستعملو float addition. علاش؟ حيت عندنا الفاصله. Float a virgule float b float b. نديكلاريو واحد variable اللي غادي نافيشيو ديالو d égale a sur b retourner d. هكذا كنكونوا انتهينا من les fonctions des opérations. ودابا غادي نعملو كيف ما العادة ديالنا، كنديكلاريو les variables ونطلبو من l'utilisateur يدخل واحد deux variables ونافيشيو les résultats. اولا ديكلاريو int مثلا t v 1 virgule v deux variables printf /n entrez valeur 1، يعني نطلبو منو يدخل ال valeur الاولاني ال valeur 1 scanf pourcent d /v 1. يعني كما العادة نطلبو منو يدخل ال valeur الثانية. ندخلو منو ال valeur الثانية، نغيرو غير هادو جوج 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 جوج، وهنا نافيشيو les résultats. Résultat مثلا بغيت نحسب la somme ديال deux valeurs 1 et valeur 2. Printf résultat a plus b égale، هنا نعملو pourcent d ونعيطو la fonction ديالنا شنو هي، سمينا addition، addition نعيطو لها بالسميه ديالها ونفتحو. يعني شنو غنوضعو فيه؟ V 1، شنو نحسبو فيه؟ V 1 virgule V 2. حنا يعني طلبنا منه يحسبنا la somme ديال valeur 1 et valeur b. كيف ما كتشوفوا معايا كنعيطو غير بالسميه ديالها وكنوضعوا les paramètres ديالها. كذلك نعيطو باش نحسبو printf، نحسبو soustraction، يعني a moins b égale pourcent d هنا نعيطو لها soustraction. خصنا نكتبوها كما هي، عندنا مكتوبة V1 virgule V2، كنديرو بيناتهم les virgules نحسبو دابا. كذلك printf نحسبو ال multiplication A fois B égale pourcent D virgule شنو سميها multiplication، يعني ناخدو السمية ونفتحو القوس ونوضعو les paramètres V1 virgule V2 point virgule printf. هنا نحسبو la division /n a A sur B égale، هنا نعملو point pourcentage point deux f، يعني جوج، يعني f ال virgule، يعني point deux، يعني خرجنا جوج les valeurs بعد الفاصلة هكذا، ونعيطو السمية ديالها division V1 virgule V2 point virgule. System pause باش يوقفنا على ال logiciel. System pause، enregistrer، exécuter. شنو print واحد point virgule نسيتها، عفوا. شنو هنا كاين؟ Printf، شي printf ما كاتبهاش. نشوفو هاد les erreurs، مزيان ان كنستافدو. Printf printf عفوا printf هو هذاك. دابا نشوفو يا كيف كتشوفو طلب منه يدخل la valeur الاولى. مثلا عندنا ناخدو 12 نقسموها على 5. كيف ما كتشوفوا معايا 12 le résultat A plus B، 12 زائد 5 اللي كنعرفوها هي 17. A moins B يعني 12 ناقص 5 égale 7. 5 في 12 égale 60. 5 في 2 هي 10، 1 يعني 60. و 12 تقسيم 5 اللي هي 2.4، 2.4. هذه خصنا نعملو واحد slash n، نعاودوها نشوفوها. مثلا slash n slash n، يعني منين يحسب لي هنا شي اخر valeur slash n. نكرر، نعملو شي valeur واحد اخر. مثلا سيدي عندي هنا 10 تقسيم 3، 10 زائد 3 هي 13، ناقص هي 7، 3 في 10 هي 30، و 10 نقسم على 3 اللي هي 3.33. هانتوما الاخوان ديالي كيف ما كتشوفوا معنا الكود كيف ما عملتوه وال résultat هي كتافيشا قدامكم. نتمنى ان الفيديو ما يوقفش عندكم، يعني تعبت فيه شيئا ما، واتمنى ان تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم، ولا تنسوا كذلك بالاشتراك على القناة لكي يصلكم اي جديد يتعلق بال langage C او C++ او C#، ال web dynamique، web statique، اي شيء، وكذلك بعض الاشياء في الحاسوب، مثلا كيفية زيادة ال RAM، بعض الاشياء كيفية اصلاح USB flash الى غير ذلك. اتمنى ان تزوروا موقعنا www.sinamid.net، ولا تتركوا هذا الفيديو ان يقف عندكم. اتمنى ان تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، ولا تنسوا الضغط على زر like. شكرا، دمتم برعاية الله، واتمنى لكم حظا موفقا في مسيرتكم، و اتمنى لكم اطيب تحياتي وشكرا.